مرحبا بكم مع وصفات مريومة. اليوم في قناة وصفات مجربة راح نخدم لكم ان سيرو خاص بالسعال، يعني الكحة، خاصة الكحة الشديدة وهذيك الكحة الجافة اللي تحكم عامة الكبار والصغار. هذا السيرو يوالم للكبار وللصغار، اي لاج تكونوا فيه ديروا هذه الوصفة. هي مجربة 100%. أنا الوصفة ما جبتهاش من راسي، يعني هذه وصفة تاع أمهاتنا وجداتنا، ومقاديرها يعني كامل صحية، ما فيها حتى خطر لجميع الأطفال. أول شيء راح نحضروا هذه الوصفة، وفي الأخير راح نشرح لكم بعض التفاصيل، لذلك من الأفضل تتبعوا الفيديو من البداية للنهاية. مقادير تاع الوصفة واش نحتاج فيها: هنا عندي كاس تاع زيت الزيتون، تقدري تضاعفي المقادير لكن انا حنعطيكم قيس الكاس العادي تاع 240 مليلتر. كاس زيت الزيتون، من الاحسن تكون زيت زيتون حره. عندي هنا 2 مغارف تاع زعتر يعني تشروه من عند العشاب. انا هنا عندي زعتر طازج، غسلته نشفته ويبسته وراني دسته في علب، يعني 2 ملاعق كبار تاع زعتر. هنا عندي الثوم لازم ثوم احمر كما راكم تشوفوا، الثوم الاحمر راح ندي منه يعني اذا كان الثوم الفصوص تاعو كبيره راح ندي 4 حتى 5، واذا كانوا صغار راح ندير حبه كامله ثوم احمر. هنا عندي القرنفل، اعواد القرنفل. اذا كانت عندكم زيت القرنفل تقدروا تضيفوها في الاخير، ديروا ملعقه صغيره تاع زيت القرنفل. اذا ما كانتش عندكم راح ديروا ملعقه صغيره من اعواد القرنفل. هذه هي المقادير. نبداو بالطريقه مباشره. نحكم كسرونه نحط فيها الزيت، الكاس تاع زيت الزيتون، ونحكم فصوص تاع الثوم الاحمر بهم بالقشره تاعهم كما راكم تشوفوا. هنا يعني عندي متوسطين الحجم، راح نكتفي بهذا: 1 2 3 4 5 6 7. تقدروا تكتفوا يعني 6 5 4 عادي، المهم يكون فصوص كبار بهم بالقشره. وحاولوا تضغطوا عليهم هكذايا باليد تاع المهرز بلا ما نخرج الماء تاعهم، فقط باش يطلق الماء تاعو بكل سهوله كما راكم تشوفوا هكذايا، لكن بلا ما نخرج الماء تاعو. وراح نحطهم في الكسرونه مع زيت الزيتون، نحطهم فوق النار قليله حتى يسخن الخليط تاعي. بمجرد ما يجي يغلي الخليط نطفي عليه هكذا كما راكم تشوفوا. بدا يسخن الزيت تاعي، غير يوصل درجه الغليان نطفي عليه. هكذايا نطفي، ما خليش الزيت يغلي بزاف باش ما يروحش المفعول تاعو. زيت الزيتون اذا غلات طابت بزاف يروح المفعول تاعها. هكذايا نفرغ هذوك 2 مغارف تاع الزعتر، 2 مغارف كبار، مغرف صغيره تاع عود القرنفل. خلطيهم هكذايا وغطيهم وخليهم يطلقوا في بعضهم حتى يبرد الخليط. فرغوه في قاروره تاع زجاج، لازم قاروره تاع زجاج. هنا انا حنخلي الخليط تاعي يبرد تماما. كي تشوفيه برد ديريه في قرعه تاع زجاج تكون معقمه تكون نقيه، وخليه اسبوع كامل، سمانه، باش تبداي تعطيه لاطفالك. بالنسبه لطريقه تاع الشرب تعطيله دائما ملعقه صباح على الخوا وملعقه قبل النوم، ملعقه صغيره صباح ملعقه قبل النوم. المده حتى تشوفي ان السعله هذيك راحت له. اذا كان عنده سعله يعني تجيه متكرره ما تحبسيلوش الدواء من ذاك راكي تعطيلو فيه، لانه ما عنده حتى خطر على صحته، بالعكس مفيد لصحته. ملاحظه: بعض الامهات كاين عندهم لي بيبي يعني حديث الولاده، تقدروا كذلك تدهنوا لهم عوض ما تشربوا لهم، تدهنوا لهم الصدر تاعهم. لكن ما حتى هو ما كانش عندك هذه الزيت تقدري تدهني بزيت القرنفل، زيت السمسم ولا زيت الزيتون. دائما تكون دافيه ما ديريهاش بارده، وتدهني له في الليل، يعني لازم ما يضربوش الهواء. ولازم ديروا ملاحظه في بالكم: لما تدهني صدر بالزيت راح يتغلقوا المسامات، واذا عاودتي دهنتي مره اخرى حتغلقي له المسامات. اذا كان عنده مشكل في التنفس راح يكون خطر عليه. على ذيك دائما الامهات لما تدهنوا بالزيت لاطفالكم مع الصباح، يعني نتوما دهنتوا في الليل، مع الصباح جويه 10 ل 11 تحكمي قطعه تاع قماش تبليها بالماء دافي ومسحي له كامل الصدر تاعو، وعاودي مسحي مليح للطفل تاعك، ويعني ما تخليش هذيك الزيت في صدره تبات ليله اخرى. ان شاء الله يكون مفهوم. يعني دهني عادي في الليل للصباح جويه 10 ولا 11 تحكمي قطعه تاع قماش ولا سربيته تشمخيها بماء سخون ولا دافي ومسحي كامل الصدر تاعو، نشفي له المنطقه مليح، وعاودي
في الليل عاودي دهني له، الصباح عاودي قومي بنفس العملية، وهذا لتجنب غلق المسامات. كذلك كملاحظة أخرى، معظم الأطفال يعني كاين اللي يشربوا ان سيرو تاع كحة تاع طبيب ولا تاع أعشاب تروح لهم السعلة عادي، لكن بعض الأطفال تروح وتعاود ترجع. هنا لازم تعرفي أنه الطفل تاعك ممكن تكون عنده ألرجي، تكون عنده حساسية، يعني غير تحكموا نسمة باردة يعاود يسعل، على ذيك لازم طبيب ولازم تخاتموا تبعيه له. وكذلك هذه الزيت إلا درتيها له ما تقطعيهاش، تبقاي تعطيله كل يوم في أيام الشتاء. رد فرغته في قارورات، عندي درت لي 2 قارورات، يعني كي فرغوه به بالاعشاب تاعو بالثوم، وغلقوا عليه وخلوه لمده اسبوع. صفوه، عاودي ديري في قاروره اخرى، المهم صفيه من هذيك الاعشاب ومن الثوم، خلاص راهي طلقت كامل الفايده تاعها ما نحتاجوهاش. صفيه وبداي تعطي لاطفالك، وان شاء الله ربي يشافيهم، وان شاء الله نكون قدرت وصلت لكم المعلومات ويكون الفيديو مفيد لجميع الامهات. اي اسئله في خصوص هذا الشيء يعني تقدروا تكتبوا لي في التعليقات، وباذن الله راح نجاوبكم، او اي مواضيع تهمكم ما عليكم غير تراسلوني. والى اللقاء في وصفه جديده باذن الله.